السلام عليكم اخواني اخواتي متتبعي قناه ابارتمون فاس. اليوم جينا باش نتعرفوا على واحد اير بليس 4 كتواجد بطريق عين شقف قرب بلونكو. هي هذه الدخيله ديالها كيف ما كتشوفوا. غادي ندخلوا على بركه الله وغادي نشوفوا كي دايره من الداخل. المهم راه الرخام هانتم كي تشاهدوا بادي من الارض. هذه عاد كي تفينات عاد سالات هذه تقريبا واحد الشهر باش هانتوما لاسانسور هو هذا طالعه بالخشب، خشب من النوع ممتاز هو هذا كما كتشاهدوا هانتوما. هذه الهبطه ديال الباركين ديال الطوموبيل فينيسيو فيها ممتاز. غادي نطلعوا ونشوفوا على بركه الله، نطلعوا كاملين. هانتوما خوتي دابا كيف ما كتشاهدوا غادي ندخلوا على بركه الله، غندخلوا للشقه. هانتوما كاينه جوج في النيفو، شوفوا الخشب كي داير هو هذا. كاينه وحده اونفاس وحده. هانتوما هادي هنايا ديال الباب كيف ما كتشاهدوا. فاش كيكون الباب مسدود يعني كتطلعي على الشخص غير من هاد الشباك كتحليه كيبان لك. هانتوما هو هذا الباب. غادي ندخلوا دابا على بركه الله، غادي نشوفوا الداخل. دابا كيف ما كتشاهدوا دخلنا كنلقاو صالون كبير وسيجور مفروق بالقبص كيف ما كتشاهدوا هو هذا. الرخام في الارض هي هذه فيها الصباغه ديال السيسيليا اللي دايره في السوق دابا اخر مخرج. هذه فيها المتراج 100 شحال فيها 131 وكاينه اللي فيها 128 وكاينه اللي فيها 116 متر على حسب هذه راه بليس 4. كيف ما شفنا قلنا هذا هو الصالون السيجور. غادي نمشيو دابا على بركه الله باش غادي نشوفوا البيوت ونشوفوا لا كويزين. دونك كيف ما شفتوا هذا بيت غادي ندخلوا له فيه صال دو بان هو هذا كيف ما كتشاهدوا. فيه البانيو جاكوزي. انا غادي نوضح للمشاهدين الكرام هو هذا البانيو، فيه طواليت وفيه لافابو. دونك كيف ما قلنا هذا الحمام. البيوت كيف ما كتشاهدوا هو هذا البيت، بيت كبير بالبالكو ديالو. غادي نخرجوا ونشوفوا البالكو. فيه بالكو ممتاز هو هذا. كيطلع الشارع وعلى اسباس فيرت. هانتوما هو هذا. اسمحوا لي نوضح لكم. هانتوما الشارع ديالو الرئيسي اللي كيخرج للبلونكو. دونك غادي نرجعوا باش نزيد نوضح لكم. البيت كبير كيف ما كتشاهدوا، فيه بلاكار من النوع الممتاز. السراجم هانتوما كبار كيدخلوا الشمس ماشي داك الصغار، سمحوا لي ضربه فيها الشمس. البلاكارات كيف ما كتشاهدوا هما هادو
هانتوما مغلفين هما هادو مازال البلاستيكه ديالو. غادي نمشيو نشوفو البيت الثاني. كيف ما قلت لكم هاد الشقه فيها 3 البيوت، 2 سال دو بان، فيها كويزين وفيها طواليت. دونك هذا البيت الاخر حتى هو كيف ما كتشاهدوا مشاهدينا الكرام، بريطمه مزيونه كامله بالبلاكارات. البلاكار هو هذا نفس الطريقه اللي مصوب بها البيت الاخر، مصوب بها هذا البيت. هذا البالكون بالسكه كبير كيف ما كتشاهدوا. هانتوما دابا هذه راه حوالي 5 العشيه، كتشوفوا الشمس مازال داخله. اخواني اخواتي كنشكركم المتتبعين ديالي، منهم عدد كبير من الاصدقاء اللي يساندوني، منهم الاخت هند العلوي كنشكرها بزاف بزاف، الاخت فاطمه زهره، الاخ نجيب، بزاف ديال المشاركين اللي مسانديني واللي مازال ما ذكرتوش كنشكرو نيابه عني، كنشكرهم بزاف. هذا الحمام كيف ما كتشاهدوا فيه طواليت، والحمام هو هذا. كيف ما قلت لكم متتبعي قناتي قناه ابارتمون فاس، هانتوما كتشوفوا الا شاهدتوا معايا جميع البيوت فيهم بلاكارات. ها البلاكار الثالث، وهذا جاي قريب من لاكويزين على ود اللي بغا يديروا الماكله ولا كندخلوا كنلقاو الكوزينه. الكوزينه كيف ما كتشاهدوا فيها جميع وسائل الالكترونيه، منها لاهور، منها الفران كيف ما كتشاهدوا ها هو، منها هانتوما كلشي يعني، منها لاهور كيف ما كتشاهدوا غير بالطريقه ديال اليد كيخدم، يعني كدوزي يديك هكا تيخدم. هانتوما شتي ها هو خدام، وتولي عاوتاني غير دوز يديك كيولي كيتصفى. فيها لا كويزين كيف ما كتشاهدوا هو هذا. هانتوما لاكارات ديالها بلاصه ديال الطويصلات والمسائل. عاوتاني من تحت عاوتاني كذلك فيها هنايا عاوتاني من تحت كيف دايرها الطريقه باش نصوبها. هانتوما كتشوفوا الروبيني عاوتاني الشكل ديالو داك النوع الممتاز. غادي نشوفوا عاوتاني هنايا بلاكارات، هنا عاوتاني بلاكارات، هذا عاوتاني كذلك. هانتوما هي الكوزينه جايه كطلع على لابور. هانتوما كلشي يعني مجهز فيها على اكمل وجه ممكن. هانتوما شاهدوا واحد الثلاجه صغيره كيف ما كتشاهدوا. هانتوما شفتوا الكوزينه بلاصه ديال ماكينه الصابون، لانستالاسيون ديالها كاين تمايا الا شفتوه راه هو يعني مجهزه من كل شيء. خوتي اخواني كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم وتبارطاجيو معنا، ونتمنى انها نكون عند حسن ظنكم وتكون في المستوى بريطمه مزيونه. انا كنت المتراج اللي كاين فيها 128، كاين فيها 116، وكاين فيها 130. كاين البروميان وباقيه الدوزيام باقيه التروازيام، هادو اللي مازالين. هانتوما كتشوفوا الارض كامله بالرخام كيف ما شفتوا من الاول ديال الدخيله حتى للبرطمه الفوق. كتواجد بها كيف ما قلت كتواجد بها لاسانسور المصعد، كتواجد بها الباركين ديال الطوموبيل كبير وجوج ديال البالكويات. اخواني اخواتي كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم، تبارطاجيو معايا وديروا لي جيم.
كنشكركم جزيل الشكر. اخواني اخواتي، اسمحوا لي ما قلت لكمش الثمن ديالها. الثمن كيبتدا من ابتداء من 82 على حسب المتراج. وقلت كيف ما قلت لكم كاين جوج واجهات، هذه اوبوزي، جهه كطلع على الشارع وجهه كطلع على الجهه الاخرى. انا غادي نوريها لكم، هذه تشاهدوها معنا، هي هذه هانتوما. هذه كطلع على زنقه ماشي على الشارع. انا غادي نوريكم بحال دابا هذا البيت، انا نوريكم كيفاش كيطلي. نخرجوا للبالكون باش نوضح لكم. دونك هو هذا الزنقه من كيطلي، هي هذه الدرب. الجهه الاخرى اللي صورت لكم راه كطلي على الشارع الكبير، وهذه كطلي على هذا الشارع هذا.